मुसाहिब नंबर 222 को दावत देता हूँ कि वो तशरीफ लाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा लक़ीतुम फ़िअतन फ़स्बुतू वज़्कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ़्लिहून। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा लक़ीतुम फ़िअतन फ़ाثبتوا واذكروا كثيرا لعلكم تفلحون। وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس والله بما تعملون خبير. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس والله بما تعملون خبير. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس والله بما ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا. بس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون. قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين وإما على أن نريك ما نعدهم لقادرون. ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. بس आपका तीसरा और आखिरी सवाल। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم من قبل ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم
ولا في أنفسكم من قبل أن ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل خوان والله لا يحب كل مختال فخور أذن للذين بس